لبنان كله بجعيطة. وهيدا ال group كان معي بقلب المغارة. من وين؟ بنحبك. شمس تفيج بينك بحق لك وطنك دينك، لو هالدنيا سألت مينك قلن انك لبناني. قبل شوي صورت فيديو كيف في معنا group من صور بجعيطة، بس لما وصلت على مغارة اليوم من كل لبنان مجتمعين بجعيطة، ويا ريت اللبنانية كلهم بيجتمعوا كرمال مصلحة البلد. بس مع هذا ال group من وين؟ من كفر رمان، كفر رمان النبطية، وكله حماس. شو بدنا نقول؟ يا وطني الغالي حبك. وهيدا ال group من؟ منحبك؟ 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 ال group المعي اليوم من العراق، من لبنان، من مصر، من South Korea. منحبك؟